المهم هذا فيديو بغيت نبارطاجيه مع المسؤولين الجزائريين. نتوما تلحقوا المملكة المغاربيه، والله ما تلحقوها، اقسم برب العزة ما تلحقوها. دوك نعطي لكم غير حاجة صغيرة باش ما تلحقوهاش، ما تلحقوهاش. تعرفوا شتي؟ ما تلحقوهاش، ما تلحقوهاش. تعرفوا وين هاربه عليكم؟ هاربه عليكم غير الحراقه تاعهم، الحراقه المتواجدين في اوروبا. ايا كان جيب justificatif domicile وروح خدم passeport تاعك، passeport 10 ولا 15 ولا شي. حراق تعرف شتا عندهم؟ تعرف القانون تاعهم كيفاش داير؟ اي مغربي، يعني عنده انسان مغربي، اي انسان مغربي عنده الحق في جواز السفر تاعو وين ما كان، في المغرب، في تونس، كان في الهيمالايا، مانيش عارف انا، يحولوا consulat على جالو. La preuve راه نوصلها لكم مليحة في ريسانكم. تجي من بوركينا فاسو، راك ساكن في بوركينا فاسو، مغربي راه في بوركينا فاسو، يطلع لفرنسا يدفع ال passeport تاعو ويعطوه له في فرنسا. يروح من فرنسا ومات له ال passeport تاعو في فرنسا، يطلع لبلجيكا يدفع في ال consulat تاع بلجيك، يخدموا له ال passeport تاعو في القنصليه اللي راه فيها. ما يقولوا له جاودي لازم لك تروح للقنصليه التابعة ليها. لا لا، وزيد والحراق بلا كواغط يدير passeport تاعو normal. مواطن مغربي، مواطن مغربي عام عام ديروا لهم passeport جواز السفر تاع عام provisoire. ولادكم ما تقدروش تقولوا لهم باللي ودي نتوما صح ولادنا تعرفوا بهم في القنصليات الجزائريات في الخارج، ما تقدروش حتى تعترفوا بولادكم. هما يعترفوا بولادهم في القنصليات، اعترفوا يعطوهم جواز سفر، حتى ولو كان طلع بدون جواز سفر يخدم جواز سفر وساري المفعول الى ان يرث الارض الله الارض ومن عليها. يقضي صوالحه ولا ما يقضيش ولا، المهم مغربي، مكتوبة مغربي، المملكة المغربية. يعني يروح يعطيك passeport provisoire، واحد يشنف عليك، واحد يزعف عليك، واحد يقول لك اودي تخدم provisoire وجيب ديك وجيب جدك وجيب. La prochaine fois الناس هذو الحراقه يجيبوا لكم جدودهم، يعاودوا يروحوا للقبر يجيبوا لكم جدودهم وجداتهم ويجيبوا لكم كاع جد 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 جدهم باش تخدموا لهم جوازات سفر. مسخروا بينا، مسخروا بينا، قاعدين تجوقوا على الغاشي. نتوما بغيت تلحقوا المملكة المغربية، والله ما تلحقوها. هذه ماشي زعما راني نقول لكم فيها باش نبليسيكم ولا حاجة، هذا واقع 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 واقع. الشيء اللي راني نشوف فيه بعيني راني ننشر فيه، انا اللي راني نعرفه، اللي نعرفه ونشوف فيه بعيني راني ننشر فيه. بغيت تامن ما تامنش، مازال تعرفوا واش مازال نحكي لكم العيوب، ما تامنوش عقلكم غادي مخكم يحبس. نحكي المملكة المغاربية ونهار كامل تهضر عليهم، وراهم قايمين، راهم يخدموا في دولتهم، يخدموا في شعبهم، مواطنين تاعهم عندهم جواز السفر، وين يروح يهز جواز السفر تاعو. انا الحراقه تاعو هنا راهم يعجبهم مساكين، واللي يروح يبغي يخدم passeport يقولوا له روح نخدموا لك واحد provisoire تاع عام، كي شغل غير معترف به. كي يموت له ذاك ال passeport ما يوليش كاع يخدم باش يقضي صوالحو، كي يموت له ذاك ال passeport يعني غير معترف بهم، يعني جزائريين غير معترف بهم. بغيت تلحقوهم انتم تلحقوا، عاوديها روحوا روحوا رحمة، روحوا، مانيش باين نخرج من عقلي، روح.